السلام عليكم. كل سنة وانتم طيبين وعيد سعيد عليكم ان شاء الله. هنتكلم النهاردة عن موضوع الكحك والبسكوت في العيد، عشان برضو نشوف الموضوع ده بيأثر علينا صحيا ولا لا. الكحك والبسكوت وغيرهم يعتبر من الحلويات بتاعة العيد، وهم شكل من اشكال الفرحة بتاعة العيد، ولكن تناولهم والإفراط من تناولهم قد يؤدي أو يؤثر على صحة جسم الإنسان. طيب إزاي نقدر نتناولهم ونقلل الضرر ده أو نقلل التأثير على صحتنا؟ هنتكلم في بعض النصايح اللي احنا هنتبعها عشان خاطر ما يحصلش مشكلة إن شاء الله. أول حاجة هنحاول على قد ما نقدر تقنين كمية تناول الحلوى ديت اللي هي الكحك والبسكوت، إن احنا هنقلل منها على قد ما نقدر. تاني حاجة مش هنتناول الكحك والبسكوت والحلويات وغيرهم إلا بين الوجبات، وكمان هنتناولهم مش على معدة فاضية، ومش كل ما نحس بالجوع إن احنا هنتناول الكحك والبسكوت أو حلويات العيد بشكل عام. تالت حاجة نشرب كميات كبيرة من المية، كميات وفيرة من المية نشربها على مدار اليوم. رابع حاجة هنتناول الخضروات بشكل عام على مدار اليوم، وخاصة الخضروات الورقية. ليه؟ عشان تقلل من الدهون أو تمنع امتصاص الدهون اللي بيسببها تناول الكحك والبسكوت، بسبب اللي بتخش الجسم بسبب تناول الكحك والبسكوت. خامس حاجة أو سادس حاجة هنتناول الحلويات ديت أو الكحك والبسكوت المصنوع بالزيوت النباتية، وهنحاول نقلل من الزبدة والسمنة قدر الإمكان. الحاجة المهمة إن احنا ما نحطش الحلويات ديت أو الكحك والبسكوت ده في منطقة سهلة لمتناول الإيد، يعني ما احطوش قدامي على الترابيزه، ما احطوش على السفره وانا رايح وانا جاي اخد واحده منه اكلها، لا، هنحطها في حته ان احنا مش سهله، ان احنا مش قدام عينينا على طول، عشان نقلل من استعمالها قدر الامكان. هنتبع رياضه المشي، هنمشي كل يوم ساعه على الاقل عشان نحرق السعرات الحراريه اللي احنا اكتسبناها او الجسم اكتسبها بسبب تناول الحلويات دي. وهنتجنب الحلويات المحشوه، ديت حاجة صعبة جدا. الحاجات المحشية اللي هي بتبقى عليها شوكولاتة أو محشية بأي إضافات أخرى، دي حاجة صعبة جدا إن احنا نتجنبها، بس هنحاول على قدر الإمكان إن احنا نتجنبها. ولو عملنا الخطوات ديت إن شاء الله هنقلل من الضرر أو التأثير السلبي على صحة جسمنا إن شاء الله، ونقدر نتناول منها بشكل كويس اللي هو الشكل اللي ما يضرش جسمنا. وإن شاء الله يبقى عيد سعيد علينا وعلى الجميع وعلى الأمة الإسلامية إن شاء الله. وكل سنة وحضراتكم طيبين.